ما هي حكاية الفنان اليمني الراحل محمد مرشد ناجي الذي رفض شيكا مفتوحا وعلى بياض من السعودية مقابل قيامه بإصدار أغنية للملك السعودي وللمملكة؟ كيف وعن طريق من تم هذا العرض؟ بدأته الإذاعة السعودية سنة 1967 وختمه الفنان السعودي محمد عبده نهاية السبعينات. 4 مواقف عجيبة ورائعة للفنان الكبير المرشدي مع السعودية سنعرضها عليكم هنا في هذا الفيديو، مع العلم أن القصة التالية ذكرها الفنان المرشدي في كتابه صفحات من الذكريات في طبعته الأولى، وتحديدا في الصفحة 6063. في منتصف عام 1967 كان الفنان المرشدي رحمة الله تغشاه يمر بضائقة مالية، فاضطر للسفر إلى السعودية، وهناك ذهب إلى إذاعة جدة وعرض عليهم شراء عدد من أغانيه المسجلة الجاهزة ونصوص لأغاني أخرى يرغب في تسجيلها للإذاعة. في اليوم التالي زار الإذاعة لمعرفة رأيهم. استقبله مدير الإذاعة وهو الأستاذ الراحل يحيى بن حسن كتوعة، استقبله بترحيب بالغ وقال له: أغانيك المسجلة أجزناها وسنشتريها منك، ونصوص الأغاني التي ترغب بتسجيلها تم الموافقة عليها أيضا، بل إن الإذاعة قررت اعتبارك من فناني الدرجة الأولى، أي أن المبلغ الذي ستتقاضاه مقابل أغانيك سيكون كبيرا. وأضاف مدير إذاعة جدة: وعاد باقي لك عندنا مفاجأة أكبر. سأله المرشدي: ما هي المفاجأة؟ أجابه مدير الإذاعة السعودية وهو يضع أمام المرشدي شيكا فارغا: نريد منك أغنية للمملكة، واكتب في الشيك الرقم الذي تبغاه، ولك الخيار تكتب الكلمات أنت أو نعطيك إحنا الكلمات. هنا وقف المرشدي مذهولا وغير مصدق، ولم يفك من ذهوله إلا ومدير الإذاعة يسأله: ها إيش قلت؟ شعر المرشدي أنه في ورطة حقيقية، وحاول خلق الأعذار والمبررات وقال: أنا مختلف عن الآخرين، عندكم فكرة ناقصة عني، إنتاجي الفني قليل جدا وأحتاج لوقت طويل بين العمل والآخر، أنا مش محترف، وبعدين إجازتي قصيرة وسأفقد عملي في شركة شيل في عدن، أنا. كانت أعذار المرشدي كلها بالنسبة لمدير إذاعة جدة واهية ومحاولة للتهرب والرفض. استدار المدير بالكرسي وقال للمرشدي: شوف يا أستاذ محمد، أنا ممكن أخرج لك عشرات من أغانيك من درج مكتبي هذا. ويقصد بكلامه أن إنتاجك يا مرشدي مش نادر ولا قليل مثل ما تقول. وأضاف المدير: وإن كان على الوقت خذ الوقت اللي يناسبك ولا تحمل هم تكاليف الفندق والإقامة. وبعدين يا مرشدي، إيش معنى السلال غنيت له والجمهورية؟ أيوة، هنا مربط الفرس. فلا تزال الشقيقة الكبرى تتذكر أغنية المرشدي للرئيس السلال، والتي قال فيها المرشدي: أنا فداء السلال بكر ينادي، أنا فداء السلال بكر ينادي، من الحسن والبدر حرم ينادي ينادي، بالله عليك يا طيب. أغلق مدير الإذاعة كل المنافذ والذرائع، لكن المرشدي قفز فوق كل ذلك وسأل المدير: وماذا عن الأغاني التي وافقتم على تسجيلها وشرائها؟ أجابه المدير: اذهب ورتب الموضوع مع مدير الموسيقى. ذهب المرشدي والتقى بمدير الموسيقى، والذي قال له بكل صراحة: يا أخي العزيز، لا تتعب نفسك، قبول شراء أغانيك وتسجيلها مرهون بأغنيتك للمملكة. وعندها أخذ المرشدي أشرطته وقصائده وغادر مبنى الإذاعة مع 2 من أصدقائه المغتربين اليمنيين كانا برفقته. وفي الطريق كان الوجوم والاستغراب يخيم على رفيقيه من تصلب مواقفه ورفضه فرصة ثمينة لم تعرض على غيره من قبل. بعد 10 سنوات، وتحديدا سنة 1977، عاد المرشدي إلى السعودية بجواز يمني شمالي، لأن السعودية حينها كانت ترفض التعامل مع الجواز اليمني الجنوبي. عاد بحثا عن فرصة عمل بعيدا عن مجال الغناء والفن. وفي مدينة جدة تهافت عليه مسؤولو الجالية اليمنية يدعونه إلى المشاركة في حفل كبير يجري الإعداد له بمناسبة عودة الملك خالد بن عبد العزيز من رحلة علاج في الخارج.
استغرقت لشهور. عرض عليه مسؤولو الجالية 50,000 ريال سعودي تدفع له مقدما دون أن يشترطوا أغنية للملك أو للمملكة، لكن المرشدي كان يرفض العرض وفي نفس الوقت يواصل البحث عن عمل. للخروج من ضائقته المالية عاد الملك وأقيم الحفل بحضور كبير من الجالية اليمنية وغياب المرشدي. لاحت أمام المرشدي العديد من فرص العمل، لكن شهرته كفنان كانت تفشل تلك العروض وتلك الفرص، وقبل أن يستبد به اليأس وجد أخيرا وظيفة جيدة للعمل كمترجم في شركة الخطوط الجوية السعودية. وبعد استيفاء الشروط واجتياز امتحان القبول تبقى فقط إذن الإقامة، وقد كان الحصول عليها آنذاك بالنسبة لليمنيين أمرا في غاية اليسر، لكنها بالنسبة للمرشدي تحولت إلى شبه مستحيلة. فشل كل الوسطاء الذين حاولوا مساعدته للحصول على إذن إقامة، وبينهم رجال أعمال بارزين من اليمنيين الحاصلين على الجنسية السعودية. وخلال إقامته في جدة زاره الفنان السعودي محمد عبده واستضافه في بيته الفخم، وقد كان الفنان محمد عبده يتهيأ للسفر إلى صنعاء للمشاركة في الاحتفالات بذكرى 13 يونيو التصحيحية، وهي ذكرى تسلم الرئيس إبراهيم الحمدي للسلطة. كانت أغنية المرشدي ضنان الشوق من بين الأغاني التي يعتزم الفنان محمد عبده أداؤها في صنعاء، وعرض على المرشدي البروفات الأخيرة للأغنية للاستفادة من رأيه وملاحظاته. نمت بين الفنانين علاقة ثقة ومودة شجعت المرشدي على البوح للفنان أبو نورة بمشكلة الإقامة، فقال له الفنان محمد عبده: بسيطة يا أبو علي، هذه مشكلة سهلة، وكيف لا تكون سهلة ومحمد عبده هو الفنان الذي لا يرد له طلب من أي أمير. المهم وعده أن يقوم بحل هذه المشكلة البسيطة عند عودته من اليمن. وحين عاد من اليمن كانت المفاجأة ليس للمرشدي فقط بل لمحمد عبده نفسه. كل من طرق بابهم الفنان السعودي المدلل رفضوا وساطته ليعود إلى المرشدي عارضا عليه أغنية للمملكة. ابتسم المرشدي وقال: إذن شرط 67 لا يزال قائما. حاول محمد عبده تخفيف الشرط وقال له: سأهون عليك، أنت تلحن الأغنية وأنا أغنيها، ما رأيك؟ تمسك المرشدي بموقفه وقال: يا حبيبي الطيب، الموقف واحد، كل الموضوع أني لا أقبل أن يفرض علي أحد ما يريد، وللعلم أن الجوع والأذى وغيرهما مما لقيته في بلدي لم يغيروا في موقفي من تمجيد السلطة في بلدي، فكيف أقبل بذلك خارج بلدي؟ في عام 1982 زار صنعاء بحلول ذكرى ثورة 26 من سبتمبر، وفي زيارته تلك غنى رائعته أبو علي قال، كتب كلماتها بنفسه وقال فيها: الأغنية هذه هي في الحقيقة لتوضح لمن لا يريد أن يفهم أو أنه يفهم ولا يريد أن يفهم. أبو علي قال: أنا للأرض والفكرة وافي ولا كان مثلي حد، ولا بيكون أقولها صدق، لا ملزوم بالجبرة، دايم لا أذوب حاديها، ولا المضمون ناحب أرضي ما فرط بها الشعرة ما مس من كان ولو حتى كل الفور. يا باها عرس با يهز الكون يا خبره، من صعدة للحد لا صيرة إلى قيدون با تفتهن، بعدها نفسي من السجر والأهل والناس والشاني يقع مطحون. وفي اليوم التالي احتج سفير الشاني على الأغنية لتواصل دولته موقفها المستمر من المرشدي، ومع ذلك استمر المرشدي في المشاركة باحتفالات ذكرى ثورة سبتمبر، بل وتم منحه في تلك الزيارة وسام الفنون من الدرجة الأولى من قبل الرئيس اليمني السابق علي عبد الله صالح، الذي عاد مرة أخرى وكرمه بوسام آخر هو وسام 30 من نوفمبر سنة 1997. سنكتفي بعرض تساؤلاته التي قدم فيها مقارنة مثيرة ومحيرة بين موقف السعودية ومواقفنا نحن في اليمن منه ومن أغانيه، وهي تساؤلات دونها في كتابه صفحات من الذاكرة، إذ يقول: كم عجبت لموقف دولة بحجم السعودية من مغن لم تستطع السنوات أن تنسيها اسمه، ولست أدري مبعث إصرارها المستديم على أن يمجدها هذا المغني المحدود الشهرة والانتشار في الخليج والجزيرة.
ويمضي المرشدي في تساؤلاته ويقول: شيء محير، من لديه التفسير لموقف الإدارة السعودية فليتفضل مشكورا يريحني لأني عجزت عن تفسيره. ويضيف بسخرية مريرة: كما أن بعض الكتاب اليمنيين لا يكتبون اسمي من ضمن المطربين الذين غنوا للثورة اليمنية، على اعتبار أن ما غنيته مسخا لا قيمة له، عدا المملكة العربية الشقيقة التي اعتبرت أغنياتي خطيرة للغاية. شيء محير بالفعل. وقد يتساءل الكثير منكم: أيعقل أن هناك يمنيين يعتبرون ما قدمه المرشدي مسخا ويجحدون ما قدمه من إرث فني ووطني وثقافي؟ للأسف نعم، هناك من جحد وسيجحد، بدليل أنه قبل سنوات قليلة قرر محافظ عدن مشكورا تسمية شارع في عدن باسم المرشدي، وأمر برفع لوحة في ذلك الشارع عليها اسم الشارع الجديد وصورة الفنان المثقف محمد مرشد ناجي. فجاء قيادي رفيع في الحزام الأمني بعدن وأمر جنوده بإسقاط تلك اللوحة، معبرا عن رفضه العجيب لهذا القرار. رحمة الله تغشاك أيها المرشد العظيم، كم أنت كبير بفنك المبدئي الملتزم، كبير بوعيك وبثقافتك ووطنيتك وانتمائك ووحدويتك. أنت الأصل والفن وهم المسوق.